الا لقيتي عزوجتك دير لك في السحر ولا لوستك ولا وحده معاك في الدار، لعبيها هبلتي، خاصة اللي متزوجين مع la famille تاع راجلك، لعبيها هبلتي ولعبيها تهضري وتشوفي، تقولي لهم راهم دايرين لي السحور في البلاصة الفلانيه، في البلاصة الفلانيه. كل بقيت تهضري تهضري البلاصة الفلانيه، بقيت نعتي لهم. وتيا كي شاف عزوجتك ولا لوستك حاطت لك السحور بالكاميرا، يبقوا يروحوا يفتشوا يلقاو السحور. بصح على ربي تكوني صافية مع ربي. كي يروحوا يفتشوا يلقوا ديك بلاصة فيها السحر، ولدها ولا خوهم ولا يفتشوا يلقى بلاصة فيها السحور. من بعدها بقيت ديري، شنو بقيت ديري؟ يخلع. ما تقولي لهش امك، كون تقولي له امك ما يتيقكش، ما تفرقيه مع ولدها ما والو. شنو ديري؟ قولي لعبتها مريضه عقليا ومريضه سحريا، كلي راكي دايرين داك السحور راكبك جن. هيا بقيت دائما كل ما تجي تشوفيها في الدار دايرة، تقولي لهم ديك البلاصه، يروح ولدها يخرجها ولا يروحوا يخرجوا، ومن بعد فيقيك اللي ما كان والو، الجن اللي فيك يهضر حتى يبقى كيما نقولوا يبقى هو يجيب لك الراقي. كي يجيب لك الراقي ولا جاب لك الراقي، هو والله لا كيما هكا، كي جاب لك الراقي استحملي على رجال راجلك ولا دارك، استحملي. كي يجيك الراقي للدار لعبيها فيك الجن وباغي يخرج، هذاك يبقى يقول لها خرج غنحرق غنحرق، نقول لها ما نخرجش، اللي صيفطوني راهم هنا يدوروا، اللي صيفطوني راهم يدوروا هنا، ما نخرجش. نقول لك هذاك الراقي خرج ولا ما نخرج، ديري la voix تاع راجل، ما نخرج، اللي داروا لي راهم هنا يدوروا. بصح يكون عندك دليل تبري هذيك، قسما بالله الدنيا غير كيما هاك، يكون عندك دليل، ما نخرج، اللي ضروني راهم هنا يدوروا. هي هذيك اللي تكون ضاراتك تعرفها في جنبها، تجي خارجه، هي تجي خارجه، كي تجي خارجه طيري عليها بشيفه جاي فيها اللي فيك راه يهضر، هذه اللي دارت لي السحور، هذه اللي دارت لي السحور، هذه اللي دارت لي السحور. جي ولدها ولا خوها يسلكها، يسلكك من يديها، وانت راكي دير واحد فاقده الوعي. كي يسلكك هي تتغاشي يديك راجلك باش مرتك تتكسلي، ديري والله العظيم تنفسي شهيق رهيق، تضربيها بركدا. كي تنوضي من بعديها قولي لك راجلك شنو درتي بيا، قولي لك كاع ما على باليش، غير كلشي عندي بدقدق، ما حسيت بوالو. ما تفيقيناش كاع بلي عندها problème معاهم واحد. من بعدها الراقي شي يقول لولده؟ الراقي يقول له شكون هذيك المراة اللي جايفتها؟ يقول لك امه ولا يقول لك اخته. كي يقول لك امه ولا اخته الراجل يفهم، يقبضك، يعطيك الحق ويعذرك وتشفيه يديك. انت تربحي مع ربي، وانت يديك يدير لك دارك وحدك، وفي نفس الوقت يدرق على اخته ولا امها، يخاف لا تكش فيها له ويبقى عاسك عاسك، لا تعاود دير لك امه ولا اخته هايا، ويفرق لك ويقول لك شوفي الا جات اختي ولا ما عسيهم، نوضي معاهم وروحي معاهم وزيدي الكاميرا، كاش ما دارت عاودي. اي يعاودوه لروحهم، يخافوا يموتوا، ما يعاودوش كاع يدوروا بيك. قسما بالله هذه الدنيا غير كيما راكي، راني نقول لك عيب، بصح قول عندك جاي باش تحاربي مع ربي يعاونك، اقسم لك بالله.